يعني بعد واحد من يشوف هيك ضعف وهيك يعني رشاقة وباربو باربي، شنو منتظر؟ شنو منتظر؟ ها؟ يلا، اللي عندها قهوة موكا تقوم تشربها وياي وتلتزم بيها. والحجز يا حلوات مفتوح على قهوة موكا. صح اني نفد اللي عندي، الحمد لله والشكر طبعا، وقصيت لكم راح وجبة جديدة، ماشي؟ ان شاء الله مثل ما يقول حبلش نجهز بيها واطلع لكم طلباتكم، واللي ان شاء الله من هسه فما مثل ما يقول فما فوق يثبت حجز باكر اطلع عقب تكون يمكم. واللي حجزوا، okay، واللي حجزوا شو اسمه البارحه، اليوم انا طلعت طلباتكم، okay، وباكر تستلمونها باذن الله. تمام بنات؟ يعني انا يوم اثبت، ثاني يوم اطلع، ثالث يوم تستلمون، لان هي طلبات كلش هواي ما شاء الله. okay بنات؟ فقه تمام حبيبتي. هسه فيا بنات، يا حبيباتي، قهوة موكا راقية بشكل مو طبيعي، مو طبيعي، مو طبيعي. يعني بتشوفون وتلاحظون النتائج على قهوة موكا رهيبة. اللي تريد تنزل وزن، تشوفون صوري قبل وبعد. البارحة دا اتفرج بالسناب، انا عندي كومة صور قديمة، عندي كلش هواية عندي صور بالسناب. شوف ايش سويت اني، يا الله يا رغوة كلها طيبة اصلا. عندي صور قديمة، شنو هاي؟ ايش كبر؟ قلت الا انزلها للبنات. دبدوب، الدب القطبي. okay، كنت قبل دب قطبي، هسه لا والله صرت دب صيفي، دب كتلة جوع. فبنات، قهوة موكا يعني انا اقول لكم من تشربونها هسه، انت حتى اذا بالليل تقريبا قول بال9 بال10 جعتي، شو تسوين؟ احسن ما تحين تاكلين لفه، تاكلين مدري. سابقا اني صاحبة زند، هسه حاليا ما فيش ولا زند. okay، الحمد لله والشكر. دا اشوف نتائجها كلش هواي عليها، كلش نتائج تجنن، تخبل، وطعمها كلش طيب مثل طعم الكاكاو والنسكافيه. فالحجز مفتوح يا حلوات، اللي حابة تاخذ موكا وحابة تضعف وتصير رشيقة وتصير جميلة، ما عليكم بس نوارتكم تراسلونها، okay، وتدزوا لها رقم وعنوان، وهي تثبت لكم الحجز وتشرح لكم باقي التفاصيل كلها. وين؟ على الخاص، okay. ليش؟ لان اخذ وانطي وياكم، اشوف وزنكم، اشوف طولكم، ومن هاي الامور هاي كلياتها. حتى شنو؟ حتى نشوف خلال كورس واحد قد نزلتي. الاغلبية عندي دي ينزلون من 5 الى 10 كيلو، الحمد لله والشكر، تبارك الله، يا رب يزيدكم ويبارك فيكم مثل ما يقولون. okay، حتى ان شاء الله مثل ما نقول نخلي البنوتات العراقيات والعربيات رشيقات باربيات فديتشن.